Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai comme une nouvelle vidéo اللي راح نحكي فيها على les étapes اللي ديروهم pour demande visa la France. Bon, ça fait 2 mois ملي درت demande visa وكي بديت la procédure كنت ما على بالي في والو، كنت out. ني كيف نحكم رونديفو ني واش هو الدوسي ني rien du tout. Donc تعلمت expérience في حياتي وحبيت نفيدكم معايا هكذا اي واحد يحب يدير دوموند فيزا يسوفي جوست يشوف لا فيديو يفهم لي زيتاب كامل. بون هي حاجه سهله ماهيش واعره بيان سور. بون نحكي على لو سونتر تي ال اس كونتاكت انابا. انا ليكسبيريونس تاعي تي ال اس كونتاكت انابا باسكو كاين الجي تي ال اس كونتاكت الجي تي ال اس كونتاكت اورون وكاين عنابه. فوالا تدخلوا للسيت تاعهم تي ال اس كونتاكت عنابه. هاوليك بيانفوني او سونتر تي ال اس كونتاكت عنابه وديروا سونجستري ويسك ما راكمش ديجا انجستري. كي تكليكيو على سونجستري تخرج لكم لا باج هذه سويفونت كريي فوتر كونت تي ال اس كونتاكت. واش ديروا؟ سهله خلاص، تكتبوا لادريس ايميل تاعكم تكونفيرميوها le mot de passe, confirmez le mot de passe, après je suis d'accord avec les termes et les conditions de service, après cliquez sur créer. Après يوصلكم un mail de confirmation. تروحوا la boîte تاعكم هاوليك انا وصلني وتكليكيو sur je confirme que je veux activer mon compte. هكذا تكونوا اكتيفيتو لو كونت تاعكم. لازم يا لي في ولا اللي راهو يتفرج في هاد لا فيديو لازم avant 24 heures. لازم كي تسجلوا في لو سيت لازم تروحوا وتدخلوا ديريكتومون لا بواط تاعكم باسكو عندكم بيريود تاع 24 heures. كل ما تاكتيفيوهاش راح يروح لكم لونجسترمون. فوالا ابري كيما تكملوا دوكا ما نقدرش ناكسيدي لو سيت باسكو راهو مغلوق ولا يحل من 20 من 8 حتى المينوي، من 20 المينوي. دونك دوكا ما نقدرش ندخل للسيت، ما نقدرش نوريلكم، مي دوكا نفهمكم. كي تونجستريو سي بون اون فوا تحبوا تدخلوا للسيت تاعكم تعاودوا سولمون تعاودوا تكتبوا لادريس ايميل اي لو مود باس سي تو، تعاودوا تكتبوهم وتدخلوا للسيت. كي تدخلوا للسيت باش تحكموا ان رونديفو. الرونديفو هذا اللي تحكموه باش نهار تروحوا تدفعوا الدوسيي تاعكم، الرونديفو تاع الفيزا. كي تدخلوا للسيت تعمروا ان فورمولير، يخرج لكم فورمولير لازم تعمروه. واش تكتبوا فيه؟ دي انفورماسيون تاعكم، نون برينون، سيتوياسيون فاميليال، اسكو خدام ماشي خدام، نيميرو دو باسبور، سهله خلاص. دي انفورماسيون تاعكم برك اللي تعمروهم. ابري واش ديروا؟ كي تعمروا هاد الفورمولير شوفوا تحوسوا وقتاه يكونوا لي رونديفو ليبر. سا ديبون وقتاه لي جور وسا ديبون لور. كي تصيبوا ان رونديفو ليبر وتكليكيو عليه ويبعثوا لكم كونفيرماسيون في نيميرو تليفون ولا جو كرو يبعثوا لكم ميل. فوالا يبعثوا لكم ايميل باللي سي بون الرونديفو تاعكم راهو كونفيرمي. Par exemple, نقولوا صبتوا un rendez-vous le 30 janvier 2018. Par exemple, à 8h du matin لازم تكونوا في السنتر. Après, واش ديروا؟ نتوما تروحوا تامبريميو هذاك الرونديفو تاعكم او يخرج لكم في لاباج نورمال، يخرج لكم لو رونديفو ونتوما ديروا امبريمي. تامبريميوه ولا تهزوه سور فلاش وتامبريميوه عند سيبر بالنسبه اللي ما عندهمش امبريمونط في الدار. ابري سي بون نلحقوا دوكا لو دوسيي تاعكم اللي توجدوه باش لو جور جي تروحوا تدفعوا في السنتر. برومييرمون عندكم الفورمولير هذا الفورمولير تعمروه بلي زانفورماسيون تاعكم ساهل خلاص avec un stylo noir et à la fin لهنا لا سيناتور ولا هنا لا فوتو هي فوتو فيزا. دوك نحكيو على الدوسي. دون دوسي تاعكم لا بروميير دي شوز قلنا دوموند دو فيزا. هاد الفورمولير تامبريميوه وتعمروه. واش تاني كاين؟ ديروا فوتوكوبي على لي 5 بروميير باج تاع الباسبور تاعكم. لا راك étudiant راح تجيب لهم سيرتيفيكا دو سكولاريتي، وإلا ما راكش étudiant شومور الوغ ما تدفع والو. ونقول لكم وإلا راكم اللي راه شومور وما عندوش سيرتيفيكا بيان سور شومور ما يقرا ما يخدم غير ما كان له يدير دوموند فيزا باسكو راح يعطيوه غوفي كيما صرات ليا. دونك لي واش كاين تاني؟ سيرتيفيكا فوالا اكستري دو نيسونس ان فرونسي.
D'accord les filles? Extrait de naissance en français. Fiche familiale en français aussi. وكله تدفعوه اي حاجه تحطوا معاها الفوتوكوبي تاعها. باغ اكزومبل extrait de naissance en français والفوتوكوبي aussi. extrait plutôt fiche familiale en français معاها الفوتوكوبي. certificat scolarité ديروا لها la traduction. ديروا لها la traduction en français. شوفوا كاش بيرو de traduction يدفعوها en français et en arabe. واش تاني البنات لازم يكون عندكم كونت اورو. لازم لو بير تاعكم يكون عنده كونت اورو فيه واحد 3000 اورو. باسكو كي ديروا دوموند فيزا كي تكتبوا لو سيجور تاعكم هذا قد راح يكون باغ اكزومبل ديروا 15 جور سما لازم مينيموم يكون عندكم 3000 اورو في الكونت تاعكم. ديروا اوسي لي فيش دو باي تاع لي ديرني 3 موا تاع لو بير تاعكم. واش ثاني الا كان لو بير تاعكم ريتريتي واش تدفعوا واحد لاتيستاسيون تخرجوها من سي ان ار يخرجها لكم لو بير تاعكم ويدفعها الا كان ريتريتي. والا كان خدام يحط الفيش دو باي تاع لي ديرني 3 موا. assurance de voyage 15 jours لازم تكون 15 jours. aussi réservation d'hôtel 15 jours بعدا ديروها. les frais de visa bien sûr راح تخلصوا واحد 11000 je crois 11000 et quelques و deux photos تصوروا قولوا له photo de visa 2 photos de visa. voilà هذا مكان نورمالمون هذا مكان ما نسيت والو. لو جور جي تاعكم نهار لو رونديفو لازم تال اور اللي حاطينها لكم هما تكونوا تم في السونتر تدخلوا تحطوا الدوسيي تاعكم كامل ما تنساو حتى حاجه. ابري تسناو وتخلصوا بيان سور ويصوروكم تاني اوسي تم. ابري واحد مينيموم 10 جور ماكسيموم واحد 20 جور هكيك يرجعوا لكم. كو سو سوا تحبوا يرجعوا لكم لي باسبور هما يبعثوهم لكم في لا ولايه تاعكم الا ما كنتوش من عنابه باغ اكزومبل سكيكدا كيما انا تحبوا يبعثوا لكم الباسبور ou bien نتوما تروحوا تريكيبيريوه وتشوفوا الا مدوا لكم الفيزا ou bien non. malheureusement انا ما عطاونيش فيزا عطاوني ريفو باسكو الموتيف باسكو ما راني ني خدامه ني نقرا ما عندي حتى ليان يخليني نرجع لبلادي دونك خافوا نحرق. فوالا فوالا هذه هي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. عجبتكم لا فيديو؟ الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم تابونيو في ماشين و على بروشين ان شاء الله. باي. Under this pressure